نبض الحياة مع الدكتور عادل سجواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا المستمعين في إذاعة الشارقة. معاكم أخوكم دكتور عادل سعيد سجواني من برنامج نبض الحياة. اليوم راح نتكلم عن موضوع وايد يهم الناس، وهو موضوع الشخير، الأسباب والعلاجات التقليدية وكذلك العلاجات الحديثة. نستضيف الدكتور عبد الهادي الجاسم في المستشفى الدولي الحديث. معنا في التنسيق والمتابعة الأخ إبراهيم العبيدلي، ومن الإخراج الأخ أحمد نور. تابعونا. تستمعون الآن إلى برنامج نبض الحياة. مرحبا بكم مرة ثانية أعزائنا المستمعين في إذاعة الشارقة. اليوم راح نتكلم عن موضوع يمس كل بيت وكل عائلة، ويمكن أغلب العوائل فيها واحد يشخر، ودائما يقولوا له فلان يشخر وفلانة تشخر. موضوع الشخير موضوع شائع جدا وينتشر في كثير من العوائل، والناس تعتقد أن هذا أمر طبيعي. في ناس تعتقد هو فقط مزعج، أنه والله شخير صوت عالي شو المشكلة، اللي متزوج يتحملني. وفي ناس تعتقد أنه لا، ممكن يكون خلفه أمراض معينة. وفي ناس تروح عند الطبيب أو عند الدكتور تقول أنا ما استفدت شيء، الدكتور يعطيني بعض البخاخات أو غيره. في الواقع الشخير له أبعاد أكثر من موضوع إزعاج، قد يكون عارض لكثير من الأمراض، وقد نحتاج إلى علاجات حديثة، بس لازم تكون من الشخص المختص. يسعدنا اليوم أن نستضيف الدكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة، المختص بشكل كبير في الشخير، وله أبحاث كبيرة جدا وعلاجات معتمدة في هذا الموضوع من المستشفى الدولي الحديث. دكتور عبد الهادي، مساء الخير وحياك الله في إذاعة الشارقة. مساء الخيرات وأهلا وسهلا بكم وشكرا على الاستضافة. حياك الله دكتور، يعني ما شاء الله عليك معروف جدا في موضوع علاجات الشخير، ويلجؤ لك كثير من المرضى في هذا الموضوع. وأنا حاب في البداية يعني الصراحة نتطرق إلى موضوع الشخير. هل الشخير فعلا مهم؟ يعني هل هو فقط إزعاج وبس؟ الحقيقة هو إزعاج، بس هو مرض، يعني يعتبر نوع من أنواع أمراض النوم. أمراض النوم عندنا مثل بنجيها عندك الشخير، وإذا يصير أسوأ من الشخير عندما يكون مصاحب بانقطاع التنفس، فهنا تصير مشكلته كمرض ويأثر على الصحة. يعني بالمدى البعيد إذا صاحب الشخير انقطاع بالتنفس يكون له تأثيرات جانبية، وقد تكون تأثيرات خطرة جدا على الصحة. يعني مثلا قد تسبب أمراض قلب، الجلطات الدماغية، وحتى أنه بعض الأمراض صاحب الشخير قد يكون سبب للشخير، وقد يكون مسبب إلى ذلك. مثلا أمراض السمنة، البدانة هو سبب للشخير، وقد تسبب الشخير قد يسبب زيادة بالوزن. فهو مرض الحقيقة، ومرض، وطبعا قد يكون مرض صحي، مرض اجتماعي، لأنه يؤدي إلى انفصام وحالات سوء العلاقة الزوجية، ويعتبر في بعض الولايات في بعض دول العالم، مثلا في بعض دول أمريكا وحتى الدول الغربية، يعتبر سبب شرعي للطلاق. نعم. قد يكون سبب، لا يسمعونك دكتور. موجود. وكثير من القصص، يعني من خلال خبرتي أنا صار بديت أشتغل على موضوع الشخير من تقريبا نهاية الثمانينات، ما شاء الله عليك. وعندي قصص كثيرة على الموضوع التأثير الاجتماعي والعائلي للشخير. يعني ليس فقط على الزوجة أو شريك الفراش، الزوجة والزوجة، بس حتى على العائلة. قد يكون له تأثير اقتصادي. كثير من العوائل يروحون سفرة، يشوف الزوج في غرفة بالفندق والزوجة في غرفة، فهذا يزيد من مصاريف السفرة. صحيح. فتأثير اقتصادي. وإذا صاحب شخير انقطاع التنفس قد يؤدي إلى مشاكل. مثلا في أمريكا
في الولايات المتحدة الأمريكية تقدر حوالي بالبلايين الخسائر الاقتصادية السنوية بسبب مشاكل الشخير وأمراض النوم. عندك مثلا سمعت أنت بالانفجار اللي يصير النووي اللي صار بروسيا؟ نعم. شافوا هذا سببه هو انقطاع التنفس، المريض يشخر. عندك مثلا غرق بعض الحوادث الطائرات اللي تصير سبب الطيار مصاب بالشخير وانقطاع التنفس، أو الترافيك كنترول مصاب. فهذه كلها أسباب. حوادث السيارات والطرق ما لا يقل عن حوالي 15 بليون، هذا خسائر الولايات المتحدة سنويا من حوادث الطرق بسبب الشخير وأمراض الشخير وانقطاع التنفس. فكل هذه لها عوامل تجمعها يعتبر الشخير مرض اقتصادي، مرض اجتماعي، مرض عائلي، ومرض صحي. نعم. فيجب علاج الشخير. يجب علاج الشخير. دكتور، يعني بصراحة أنت أعطيتنا الموضوع من جوانب عديدة، يعني في ناس تعتقد شيء بسيط، شخير شو المشكلة، فلان يشخر. دكتور، خلي شوية نبسط الموضوع أكثر. ما هو تعريف الشخير؟ يعني أي إنسان يصدر صوت هذا شخير؟ هذا سؤال جدا مهم. الشخير هو عبارة عن الصوت اللي يطلع أثناء النوم. سبب مالته شنو؟ يصير انسداد جزئي أو كامل بالأجهزة التنفس، الجهاز العلوي للتنفس. يعني مثلا بالأنف تنسد الأنف أثناء النوم، فالمريض يتنفس من فمه. الفم ليس للتنفس. نعم. يعني الأنف للتنفس، فالمريض يتنفس من فمه. نتيجة التنفس يصير ارتجاف أو تذبذب بالأنسجة الرخوة للبلعوم اللي هي سقف اللهاء، اللي هي يسميها لسان المزمار. فهذا الارتجاع والاهتزاز يطلع صوت نسميه الشخير. بعض الأحيان يصير المريض عنده مشاكل داخل الفم والبلعوم نفسه، فأثناء النوم يصغر حجم البلعوم وهو يتنفس من فمه، فيصير الهواء يدخل كأنه يدخل في دهليز. نعم. فيسد مجرى الهواء. هذا يؤدي إلى انقطاع التنفس. وكثير من المرضى المصابين بالشخير ما يعرف أنه هل هو ينقطع تنفسه بالليل أو لا. صحيح. ولكن زوجته أو الزوج يشوف أنه الشريك النايم وياه معاه يشوف أنه التنفس مالته ينقطع، التنفس مالته أثناء النوم. هذه الحالة خطرة جدا. هذا يجب أن إذا زاد عددها أكثر من 30 مرة بالساعة، هذه تعتبر فد عامل، ومثل ما نقول walking up call، يعني يخلي المريض يشعر أنه حياته مهددة بالخطر. فلذلك يجب أن يراجع الطبيب المريض من يصير عنده هاي حالات. شلون يعرف نفس المريض أنه عنده انقطاع بالتنفس؟ مثلا أكو بعض العلامات. الصداع اللي يصير الصبح أول ما يستيقظ المريض عنده صداع. يشعر بالتعب، يشعر بالنعاس أثناء النوم، يقرأ جريدة أو يقرأ كتاب وينام، يحضر التلفزيون مع العائلة وينام، يسوق سيارة وينام، السيارة إذا وقفت فترة طويلة ينام، أو هو كمسافر بالسيارة إلى يعني ينام بالطريق، وحتى قسم من عندهم يتكلم معاك وينام. صح. فهذه من يصير هذه علامات انقطاع التنفس. هذا يجب أن يستشير الطبيب يعني بسرعة، ما يأخرها. هذا علاماته. بس الطريقة الأساسية والمثلى أنه يراجع الطبيب. إذا الطبيب يشك عنده انقطاع التنفس يحوله إلى تست، إلى اختبار النوم. نعم. اختبار النوم راح نجي دكتور لاختبار النوم، بس انت ذكرت موضوع مهم دكتور. تفضلتم ان المريض مرات ينام فجأة، ونحن عندنا شيء في العرف موجود، يقولون انت تعبان، انت مرهق من العمل. وبعضهم حتى بعض المرضى يروح للاطباء ولبعض الدكاترة ويقول له انت شكلك تعبان من الدوام ويبي لك تنام زين وعدل نومك فدكتور، يعني ما هي نسب الخطأ في اكتشاف الشخير؟ يعني طبيا كم نسبة انتشار الشخير أول شيء عالميا، وكم نسبة انتشار الخطأ في التشخيص؟ هذا خش سؤال. يقال إنه طبعا الشخير بالرجال أكثر من النساء. نعم. حوالي يعني فنسبة بسيطة تقريبا
أقدر أقول ثلثين الرجال يشخرون، ثلثين بالتأكيد أكثر من نص، أكثر من 50%، هاي نسبة عالية. إلى ثلثين. النساء تقريبا 20%، بس ويا العمر النساء ورا سن اليأس يصير النسبة مالتهم عالية، تصعد إلى 30 35 حتى 40%، لأنه تغيير الهرمونات تزيد من الوزن مالتهم، ويصير ترسبات الشحمية خاصة على منطقة الرقبة، فهذا يزيد مسألة الشخير. الرجال يشخرون أكثر لأسباب التدخين، ربما الشرب، والعامل الرئيسي والمهم جدا هو البدانة. لذلك البدين دائما نسبة الشخير عنده أكثر. أنت سألت وطرحت موضوع جدا مهم، شلون تعرف أنه هذا سبب التعب بالشغل؟ يعني يروحون عند الدكتور والدكتور يقول له أنت عدل نومك وخذ بنادول وخذ هالأشياء، فكيف يعني يقدر الطبيب يشخص؟ طبعا هذا من أنت تروح على الطبيب ياخذ الهيستوري، يعني ياخذ تاريخ المرض، والطبيب الأخصائي واللي اختصاصه الشخير يصرف وقت مع المريض. هذا بالإنجليزي يسميه كونسلنج، يعني المريض يقعد مع الطبيب وياخذ وقت كافي حتى يشخص الحالة مال المريض. بس طبعا لازم أنت تعرف الطبيب اللي عنده اختصاص بالموضوع الشخير، يعني مو كل طبيب عنده اختصاص أو إلا واهش بالمرض بالشخير. بس تجي مثلا بعض المرضى تسأل عن الشغل مالته، يقول أنا أشتغل شفت، فهذا أنت هنا تخلي حسابات أنه اختلاف عامل الوقت. الأشغال البدنية، يعني واحد موظف مو مثل ما واحد يشتغل شغلات بدنية مثلا، هذاك يتعب، الموظف ما يتعب. فإذا الموظف يقول أنا قاعد أثناء ما أكتب أنام، هذا مو مسألة تعب، صحيح، هذا مسألة شخير. عندك شيء آخر مثلا بعض المرضى يصير عندهم مسائل نفسية تأثر على النوم مالته، يصير عنده أرق ما ينام، فثاني يوم الصبح يشوفه تعبان. فهذه كلها احنا ناخذها من خلال الاستشارة عندما يجي المريض مع الطبيب. التاريخ المرضي يعني الطبيب ياخذ وقته مع المريض بالضبط، عشان ما يعطي مسكنات ولا شيء ويقول له أنت تعبان شوي. بالضبط. بس دكتور، يعني مثل ما تفضلتم في البداية أن الشخير له جوانب صحية واقتصادية كثيرة. البعض يعتقد أن الشخير إزعاج فقط، هل ممكن يكون الشخير سبب لأمراض أخرى أو يسبب أمراض أخرى؟ هذا هو السؤال. الشخير هناك دراسات، والدراسات أثبتت الحقيقة أنه الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم بسبب الشخير إلى علاقة بأمراض القلب، أمراض الجلطات الدماغية، ارتفاع الضغط، السكري، البدانة، الإرهاق، والإرهاق يؤدي إلى عدم التركيز. فإذا كان الطالب بالمدرسة أو الموظف إنتاجه بصورة عامة يكون إنتاج مو إنتاج ذاك الإنتاج المفروض يعني، فهذا يأثر على البلد مو بس على المريض نفسه. فهاي الأسباب. بس من الناحية الصحية بالتأكيد العلاقة بأمراض القلب والجلطة الدماغية، ارتفاع الضغط، السكري، والبدانة، هذه كلها لها تأثير على الشخير. والشيء الآخر هناك أمراض أخرى، زيادة التبول بالليل، هذا سببه ضعف الجنس عند المريض، هذا كله سببه. هذا الصداع المستمر، هذا هم سبب الشخير. كل هذه تأثر على المريض. نذكركم أعزائنا المستمعين تقدرون تسألون الدكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة ومختص في أمراض الشخير في المستشفى الدولي الحديث. تتصلون على رقم 600551688 أو الرسائل النصية القصيرة على 6688. دكتور، هناك تساؤل أن كثير من كبار السن الله يطول عمرهم يقول لك أنا فيني ضغط وفيني سكر وفيني مثلا كثرة تبول في الليل وفيني أمراض قلب، معقولها كلها بسبب الشخير؟ قد يكون either way، يعني إما سبب الشخير أو مسبب للشخير. بس ارتفاع الضغط بالتأكيد سبب الشخير.
حتى أنه في الولايات المتحدة الأمريكية الآن، حتى بالغرب عندنا في بريطانيا، أنه إذا المريض يحتاج أكثر من دواء واحد للضغط وما دا يتحسن الضغط مالته، روتين يفحصوا الشخير ويعملوا له دراسة للنوم روتين، يعني روتين. لأنه قد يكون سببه هو انقطاع التنفس أثناء الليل، وده يسبب عنده ارتفاع الضغط. قد تكون معلومة صراحة جديدة لكثير من الناس. في ناس ما شاء الله ماشيين على دوايين وثلاث وأربع أدوية للضغط، ولا واحد فكر في يوم من الأيام أن يفحص الشخير. صح، وهذا صوت مو أنا حقيقة يعني بكل صراحة يجب أن نقول أنه الطبيب لازم الطبيب فعلا يتحمل جزء من المسؤولية. هي المشكلة بالشخير، هذا من الأمراض الشائعة جدا، مثل ما تفضلت أنت بالمقدمة، من الأمراض الشائعة جدا يعني الشخير، بس هواية ما يحشوها. أنا شفت مثلا بالغرب شوف أكثر مرضايا هم رجال، هنا بالعكس أكثر مرضايا النساء. غريبة. لأنه بالغرب المرأة تشكي وتهدد الرجل. نعم. بتقول يعني أو تنصحه أنه يجب أن يأخذ استشارة طبية، وهو أوريدي عنده ثقافة طبية صحية. هنا بالعكس الرجل ما يعيب شيء. الرجل إذا المرة تقول له يعني روح شوف طبيب، يقول أنا ما شوخر، أنت شوخرين. بس إذا شوخرت المرة شوف خلال يعني خلاص أنت جاء الطبيب. سبحان الله. دكتور، كيف يعرف؟ احنا تطرقنا لجزء من الجواب، لكن انت مثل ما تفضلت ان اغلب المصابين بالشخير يعرفون من ازواجهم، مثلا الزوج او الزوجه صح. يقول له مثلا او انقطاع في النفس. لكن اذا وصل الشخير لمراحل متقدمه يبدا الشخص كله يحس بالنوم والتعب والارهاق. كيف الشخص يقدر يعرف انه يشخر في مراحل مبكره وما حد وياه؟ يعرف الشخص اذا بس شخير ما عنده انقطاع بالتنفس بالتاكيد يعرف من الناس اللي ينامون معه، يعني إما الزوجة والزوجة، الابن، الأولاد، أفراد العائلة، وليس بالضرورة أن يكون في نفس الغرفة، حتى خارج الغرفة يسمعون صوته. أنا عندي مريضة جتني مرة في بريطانيا، مرضى يعيشون حالهم يعني نعم. يعني ما متزوجين أو متزوجين أو أرامل، وهذه اشتكوا عليها الجيران. نعم سبحان الله. والجيران البلدية قررت تبعث الطبيب، تبعث ليها أنه هذا الشخير ما الذي يأثر على الجيران، وبالفعل عالجتها وطابت وانتهى الشخير مالتها. فهذا ومرات المريض يتعب مثل ما تفضلت قبل شوية، قلت انه يتعب وألم عنده نعسان دائما، ويقول انه بسبب الشخير، فيروح الى الطبيب، وربما الطبيب يقول له يسأل السؤال انت شوخر، يقول له ما اعرف، يقول له خلينا ابعثك على طبيب الانف واذن وحنجره. فاحنا من نعمل له فحص نشوفك عنده شخير لو ما عنده. نعم دكتور، يعني عندنا أسئلة الصراحة كثيرة ما شاء الله، الناس سمعوا أنك هني والأسئلة قاعدة تنصب علينا، نحاول شوي شوي ناخذ. واحد دكتور يقول السلام عليكم، تحياتي للدكتور الكريم، أنا أشخر بس ما أقدر أتنفس إلا من حلقي، ما أتنفس من خشمي، شو السبب؟ أنا فيني سكري وما فيني ضغط. ما عنده سكر ما عنده ضغط، هو هذا سبب الشخير، يتنفس من فمه ما يتنفس من أنفه. فلازم أكو خلل بالأنف، فهذا يجب أن يفحص الأنف مالته. ربما يكون السبب عنده انحراف بالحاجز الأنفي، عنده تضخم باللحميات، ربما عنده حساسية بالأنف، يمكن جيوب مسدودة، فيجب أن يشوف الطبيب ما أنف وأذن وحنجرة ويقرر. وإذا شخير ما مقطوع وأبو السكر طبعا يصير عنده يعني أكثر احتمال يشوخر من غير أبو السكر. يعني هذا السبب، وقد يكون السكر مالته هو سبب الشخير، وقد يكون سبب الشخير انقطاع التنفس. فمن المستحسن للأخ السائل أنه يفحص. نعم دكتور، خلينا نتطرق لأسباب الشخير. يعني أنت تفضلت أن السكري، التدخين، البدانة، ما هي أكثر الأسباب شيوعا؟ وادخل معنا اشرح لنا إياهم. أكثر الأسباب شيوعا يا أخي البدانة أو السمنة. كل ما يزيد وزنك كل ما يصير لايبل. السبب لأنه يصير الرقبة ترسب بها المواد الشحمية أكثر من غيرها، والرقبة أساسا هي مواد أنسجة رخوة، والشحوم تترسب ترخيها بعد أكثر. فمن يتنفس الإنسان من فمه هذه تنقبض، من تنقبض يضيق المجرى مال الهواء،
فهذا بالنسبة لذلك كل ما يقل وزن المريض، هذا مو شرط يكون يعني سبب يعني، بس السبب الرئيسي هذا. السبب الرئيسي عندك التدخين يسوي احتقان بالأنف وتنفس المريض من فمه. الشرب يسوي احتقان بالأنف والمريض تنفس من فمه. عندك انحراف الحاجز الأنفي، تضخم اللحميات، التهاب الجيوب الأنفية. عندك مثلا شكل الوجه، المريض الحنج مالته يرجع لورا، هذا هم يكون سبب للشخير. أبو السكر حكيت لك عنه. بالأطفال مثلا تضخم اللوز، حتى بالكبار تضخم اللوز قد يسبب، يعني أنا هواي أشوف مرضى كبار بالعمر سبب الشخير مالهم تضخم الغدد اللوز، متضخمة بشكل يعني هذا سبب من أسباب الشخير. هذه كلها أسباب، فيجب أن المريض يفحص حتى يشوف السبب الرئيسي. بس أكثر الاحتمالات من خبرتي يعني إذا المريض ما عنده انقطاع بالتنفس، حتى لو عنده انقطاع خفيف أو متوسط، أكثر بعدين نحكي على العلاج وشون طورت العلاج. أنا اكتشفت بريطانيا وبعدين أنا طورته وشفت أنه معظم المرضى مالتي عندهم انسداد بالأنف، فمن أعالج الأنف مالهم وأعالج الشخير مالتهم بالطريقة اللي أنا اكتشفتها 90-95% مالتهم تروح الشخير. ما شاء الله. دكتور، بما أنه هو اليوم العالمي للإقلاع أو الامتناع عن التدخين، اليوم نو توباكو داي، اليوم الامتناع عن التدخين، أبي منك كلمة على علاقة التدخين بالشخير وناخذ بعدين فاصل. علاقة التدخين مع الشخير. اليوم العالمي الامتناع عن التدخين. نعم. التدخين من الأسباب الرئيسية للشخير، حتى لو لم يكن السبب الرئيسي، بس يزيد الشخير ويؤدي إلى تضخم الأغشية المخاطية، فيجعل المريض يتنفس من فمه أكثر من أنفه. وبعدين لا تنسى التدخين، أنا كطبيب أنفذ وحنجرة طبعا من أعد أعداء التدخين. نعم، بكل أنواع التدخين، وكل من قسم يقول أنا أدخن بايب، قسم يقول أنا أدخن مدواخ، شيشة، سيجارة أو سجائر إلكترونية، الكل نفس الشيء. كل هالتجارب الآن أثبتت أنه ماكو فرق بين هذا وهذا. والنيكوتين يأثر، والمواد الكيميائية اللي تستعمل في صناعة السجائر وفي صناعة التبغ كلها مواد مسرطنة، فكلها تسبب سرطانات. وأنا بالنسبة لأنفذ الحنجرة كل أنواع السرطانات شايفة، من اللثة للسان لللوز للمريء للحنجرة، كلها أسباب التدخين. أعزائنا المستمعين في إذاعة الشارقة، فاصل ونرجع مع الدكتور عبد الهادي الجاسم للحديث أكثر عن علاجات التدخين. بعد الفاصل تابعونا. تستمعون إلى إعادة برنامج نبض الحياة. مرحبا بكم مرة ثانية أعزائنا المستمعين في برنامج نبض الحياة. اليوم نتكلم عن الشخير اللي في كل بيت وفي كل عائلة، والكثير مرات يصير له تنمر من الشخير. صح دكتور؟ يقولوا له فلان يشخر ويضحكون عليه ويصير هالكلام كله. نذكركم بأرقام التواصل 600-551-688 ورسائل نصية القصيرة عبر 6688. دكتور، وصلنا لأهم مقطع. كل الأسئلة اللي عندي تقول شو العلاج؟ ما هو العلاج؟ دكتور عبد الهادي، الكل يبحث عن علاج للشخير. إذا دكتور تقدر تتسلسل معانا بالعلاجات المطروحة والعلاجات اللي أنت طورتها وأي حالة تناسب أي علاج. طيب، شكرا جزيلا. طبعا علاج أي مرض علاج السبب. صحيح. فإحنا ندور على السبب يعني، وغالبا ما يكون السبب هو مثلا بالأنف أو بالجيوب الأنفية، فيجب أن تعالج. ونجي على الآن مسبب الشخير هو الارتجاع أو الارتجاف أو التذبذب في سقف الفم، أو يسمونه لسان المزمار. هذا لأنه مثل البردة وهواء يطب ستارة يعني. بالضبط. فإحنا شو نسوي قبل العلاج مالتها؟ نقصها. فبدينا بالثمانينات أو بالسبعينات كنا نقصها ونشيل معاها اللوز. نعم. كبيرة صغيرة نشيل اللوز ونقص هذه، وبعدين بنخيطها.
العملية هذه جدا مؤلمة، نعم. مؤلمة جدا. فطلعت الليزر، قمنا نستعمل الليزر. بعدين الليزر هم نقص من اللها، بس هم مؤلمة، مؤلمة بشكل، وبنج عام طبعا، والمريض يعني في أسبوعين الألم شديد جدا عنده. يعني مرات نسويها عند بنج موضعي بالليزر، بس هذا تطول فد 6 شهور، لأنه كل شهر نجيب نقص فد سنتيم واحد، وفد عملية مزعجة يعني. بعدين طلعت الكاوية، وطلعت الكوبليشن يسموه، وبعدين طلعت كثير من الهذا. أنا في نهاية التسعينيات فكرت إنه شنو أحسن علاج للمشكلة، إنه ماكو جارنتي إذا أقص هذه والألم يتحمل المريض الشخير مالته راح يروح. ففكرت إنه إذا ألقى في الطريقة إنه أصلبه لسان المزمار، أوقفه من التذبذب. إذا وقف التذبذب راح أقول إنه هذا المريض راح يستفاد من عملية القص. نعم. فأنا بديت بهالطريقة في نهاية التسعينيات في بريطانيا في مستشفى ليفربول، وموجودة على الإنترنت هي هذه. بعدين شفت المرضى من يجوني بعد شهر، اتعجبت. المرضى قالوا لي دكتور احنا الشخير مالنا اما تحسن او اختفى. فاني شجعتني هاي الفكرة، بديت احور وازيد الطريقة مالتي، استعمل فد مادة كيميائية واحرقها للسان المزمار، ما بيها ألم، بنج موضعي بالعيادة، فيسوي تقرح. التقرح يلحم بألياف، ألياف قوية جدا، فالشدة للبردة يعني مثل ما خليت عليها فد، فهذه يوقف التذبذب ويقل الشخير. نجاحه نفس نسبة نجاح العملية. الفرق عنها تسويها بالعيادة بنج موضعي، ما تطول أكثر من 20 دقيقة، المريض يرجع شغله، ألم قليل جدا بس من ياكل يشعر به. يعني نادرا ما المريض يحتاج إلى أدوية للألم. بعدين ردت تطورها، فجيت إلى دبي يعني قبل 7 سنوات، فبديت المرحلة الثانية كيف أزيد النسبة. يعني النسبة عندي 70%، أنا أريدها أكثر. فشفت إنه اللي أدى أي انسداد بالأنف أو يسبب انسداد التنفس عن طريق الأنف، أصلحها بعملية، يعني انحراف الحاجز الأنفي، اللحميات، إذا هاي أصلحها وأعطي المريض الإبرة باللها الحقنة هذه، يشوف نسبة النجاح مالته 95%. نسبة عالية جدا، نسبة عالية. الشيء الآخر الزين بالحقنة اللي يعطيه بالعموم، المريض إذا يرجع يشوخ مرة ثانية، نقدر نعطيه الحقنة بالعيادة بنج موضعي، مرة ورا شهرين، مرة ثالثة ورا شهرين، يعني ويرجع المريض. بس إذا قصيتها ما راح تقدر تسوي له شيء بعدين إذا المريض رجع يشوخر، والمريض ما تعمل له احتمال كبير الشوخير مالته يرجع. يعني حتى إذا تعدل الحاجز الأنفي، إذا سمن مريض، دخن كثير، شرب كثير، يأثر عليه. بس 90% 95% من مرضاي اللي يعالجهم بالأنف، عمليات الأنف، عملية ما تطول أكثر من نص ساعة وأعطيه الحقن بنفس الوقت، شفت إنه نسبة النجاح مالته 95%. والشيء الآخر شفته إنه الطريقة مالتي النساء يجاوبون إلها أكثر من الرجال. وشو سبب؟ أنا يجوني نساء مهددين بالطلاق. هاي مشكلة طبعا. اي مهددات بالطلاق، والحمد لله يعني لا يزالون مع الآن موجودين، يعني ماكو مشكلة الحمد لله. وانت ما تفضلت دكتور، يعني صار الموضوع حتى يأثر على الحياة الاجتماعية بشكل كبير جدا. فدكتور الحين المصاب بالشخير، خلينا نمسك رحلة المريض مع الدكتور عبد الهادي. مريض مصاب بالشخير أجا لعيادة الدكتور عبد الهادي، شفته أنت وخذت من التاريخ المرضي، وحين وصلنا إلى العلاج. ما هي النصائح اللي تقول له من الأول للآخر؟ بالضبط. أول ما أشوف أفحصه، إذا لقيت أي عامل أي مسبب بالأنف راح أقول له أنه هذا يجب أن نعدله. بنفس الوقت أعطي الحقنة بالبلعوم. بس إذا حسيت أنه عنده مشاكل بالتنفس، أعمل له دراسة للتنفس،
للنوم. هل كل مريض تعمل له دراسة للنوم؟ لا، أسئلة، بعض الأسئلة إذا عندنا أسئلة نسأل المريض وكل سؤال يجاوب عليه من 1 إلى 3. إذا 10 من 24، المجموع 24 نقطة، إذا 10 من 24 وتحت هذا ما أعمل له. بس إذا 10 وأكثر لا أعمل له دراسة، لأنه إذا طلع عند انقطاع بالتنفس إما تكون انقطاع بسيط متوسط أو شديد. إذا بسيط ومتوسط احتمال كبير، لأن كل شيء علاجه. إذا بسيط احتمال علاجه بالطريقة مالتي فعال. إذا متوسط احتمال آخر بعملية الخشم والحقنة فعال. مرات نقول له نسوي له فد شير يلبسه بالليل من ينام، هم فعال. بس إذا حالة انقطاع التنفس سفير، يعني نفسه ينقطع أكثر من 50 مرة بالليلة أو أكثر من 30 مرة بالدقيقة الواحدة بالساعة الواحدة، ذاك الوقت بكل صراحة نقول له أكو سلسلة من العمليات الجراحية الكبرى، بس هذه بيها خطورة وهذه عمليات كبرى ونسبة النجاح مالتها يعني ما مضمونة. أو يستعمل مشين بالليل اللي هي يسموها تدفع هواء أثناء النوم للمريض، اللي هي سيباب. بس العمليات الآن الموجودة يومي في عمليات كثيرة يعني، وأعدد لك 20 وحدة. بس الحقيقة أكثر المرضى ما يروحون يعني هالعمليات هذه. بس إذا مثلا المريض يدخن نقول له أنت تحافظ على التدخين مالتك. إذا المريض مثلا يشرب نقول له الشرب يأثر. البدانة مهمة جدا، يعني البدانة مهمة جدا. وإذا المريض أشوفه عنده مشكلة بالفك، أكون دائما أنا صريح بالمريض، أنا أقول له هذا الشيء يفيدك رقم 1 2 3 4، أعطيه كل الاحتمالات وكل الأشياء اللي تفيده، وأخليه المريض أعطيه خيار هو يختار. بس بصورة عامة 80% من المرضى مالتي يعني يستجابون للعلاج مالتي، إما حقنا بالفم بالعيادة أو عملية بسيطة سوى للأنف والحقنا من نفس الوقت. نعم. دكتور، عندي سؤال من أحد المستمعين الكرام يقول أنا عندي انحراف في الأنف وعندي شخير، لكن لما أروح للطبيب يقول لي ما تحتاج، أنت استعمل بخاخات كورتيزون في الأنف وهذه بسيطة طول عمرك، ويقول الشخير ما يتحسن. فشو وجهة نظرك دكتور؟ هذا إذا يعطيك كورتيزون ما عنده حساسية بالأنف. بس إذا أخذ الكورتيزون ما فاده ورا شهر أو شهرين وبعد عنده شخير والشخير مأثر عليه على علاقته، لا هذا يجيني، هذا علاجه بسيط. تعالج الحاجز الأنفي مالته، تعالج اللحميات مالته، واعطيه حقنه بالبلعوم، احتمال الشخير منقضي بحدود 90-95%. نعم دكتور، هذا سؤال من أحد الأشخاص يقول أنا أعاني من صوت نفس عالي، أشخر أثناء النوم لكن حتى في النهار صوت نفسي عالي. أثناء النهار هذا عنده احتمال كبير عنده انسداد بالأنف. يجب أن يعرض نفسه على طبيب أنف والحنجرة. نعم. عندي كذلك دكتور أحد المستمعين، هل تنصح المصاب بالشخير وعنده سمنة هل تنصحه بعمليات قص المعدة؟ هذا سؤال جيد جدا. يعني بعض العلاجات الآن طلع دراسات أنه المرضى اللي يسوون قص المعدة الشخير مالهم يتحسن وانقطاع التنفس مالتهم يتحسن. فإذا المريض يحتاج إلى قص معدة بالتأكيد راح يفيده على موضوع الشخير مالته وانقطاع التنفس. نعم دكتور، كذلك عندي سؤال يقول لك نحن شعبيا يقول لك خذ عسل وليمون وهالأشياء كل هذه. تفضل دكتور جاوبني. لا هذا ما بصراحة يعني هذا كلها ما العسل يسموه يهدئ الحنجرة بس ما يوقف الشخير ولا أبدا، ماكو شيء. نعم. أكو يستعملون قضايا تجارية يوميا، تسمع أنت شوف بجرايد تطلع في آلة. صح. بصراحة يعني أعرف هذه القضايا تطلع بجرايد كلها أعرفها. قسم يقول لك يخلي فد شيء على الخشم. نعم. وهذا يفتح هذا يستعملوه للرياضيين الفوتبول يستعملوه، وأول ما بدوا يستعملوه هم هذول جماعة الفوتبول أثناء اللعب يخلون هذه هي بها سبرينج فتفتح الخشم. هاي معناه شنو؟ عنده سداد بالخشم. يسوي عملية ويتحسن. صحيح، كأنها مواسير يعني أو بيبات يعني قاعد يفتحها بسبرينج. تطلع بخاخات تطلع كلها ما تفيد. نعم دكتور، أحد المستمعين يقول هل هناك علاجات أخرى غير الإبرة للشخير؟
إذا عنده حساسية، مثلا مريض عنده حساسية يستعمل بخاخ للأنف. إذا فتح خشمه، إذا سمين، هي الأشياء اللي ذكرتها أنا قبل شوية. إذا يقلل الوزن مالته، يدخل التدخين، يدخل الشرب إذا يشرب، إذا عنده مشكلة بالحساسية بالأنف يعالجها. هاي الأشياء يعني. نعم دكتور. ماكو جارنتي. لا ماكو. دكتور، هل كل علاجات الشخير ما لها ضمان وجارنتي؟ شوف، الطب كله ما بيجارنتي. نعم، هذه الدكتور لو تشرحها شوي للناس، لأن في كثير من المستمعين، يعني مش مستمعين، الناس يعني يعتقدون أن أنتم الأطباء ما عندكم ضمان، يعني تسببون شيء وآخر شيء ما نتشافى. خلينا دكتور لو تشرح هالكونسبت أو هالقاعدة للناس. هذا جدا صح. يعني أنا طبيب وأنا مريض، وأنا أسأل نفس السؤال. السبب لأن إحنا الحقيقة 25% من الأمراض ما نعرف السبب مالتها. 75% نعالج، نسميه معالجة الأعراض، وأنت دكتور تعرف الشيء هذا يعني. لأنه يعني الأمراض اللي سببها بكتيريا، فيروس، هذا نعرف هذا. بس الأمراض مثلا أخذ مرض السرطان، شنو سببه؟ ما نعرف السبب مالته. لو عرفنا السبب نعالج السبب. نعم. صح ولا لا؟ بس هي هاي المشكلة يعني. دكتور عندي سؤال كذلك من أحد المتابعين، يقول له قريب توفى الله يرحمه من سرطان، هو ما يعرف المكان بس الظهر في منطقة الأنف أو الفم يعني. يقول كان يعاني فقط من شخير، ومع تطور الوقت زاد عند الشخير، وبعدين لما تعالج وراح فحص طلع عنده ورم سرطاني. فهل ممكن يكون الشخير فعلا؟ بالعكس، الورم هو سبب الشخير. الورم هو سبب. عدم تشخيص الورم بالبداية كسبب للشخير. نعم. يعني هو بالبداية لو الطبيب اللي فاحص على الشخير فاحصه بصورة مضبوطة كان شاف الورم عنده. يعني ممكن يكون الشخير يعني سبب. الشخير ما يسبب سرطان. لا، يعني هو ممكن يكون الشخير من أعراض السرطان. اي من السرطان. هل دكتور لأنه سبب انسداد. ما هو وين يكون السرطان هذا اللي يسبب الشخير؟ اما بالانف او بمنطقة الجيوب. نعم. او بالفم. من الفم الى منطقة الحنجرة كلها تسبب يعني. نعم. دكتور عندي سؤال شوي خارج عنوان الحلقة، بس الجماعة يعني طمعانين في علمك ما شاء الله. تفضل. أحد اللي يسألون يقولون هل اللي مثلا في ممارسة شائعة لدى المدخنين، يقول لك أنت إذا ما تبي تدخن يضرك بشكل كبير لا تنزل الدخان، احبسها في فمك وطلعه. طيب، فهل هذا ممكن يسبب سرطان في هالمنطقة؟ اللي يشرب المدواخ مدواخ احتمال يصير عنده التهاب سرطان مثلا باللبس. نعم. يعني بالشفة، واحتمال بالحنجرة. اللي يستعملون في بعض بالهند يستعملون هذا نوع من التبغ. نعم. هذا تكثر سرطانات اللها مثلا. سرطان الفم كلها سببها تدخين. نعم. سببها تدخين. وطبعا واكو اسباب اخرى، بس التدخين سبب من اسباب سرطانات الفم، من الشفاه الى منطقه المريء. نعم. دكتور سؤال عن الشخير لدى الاطفال. انه يقول لك نحن ودينا الطفل مثلا وطلع عنده شخير، وقالوا له في لحميه، وقالوا له ما عليه يكبر يتحسن. يعني احنا خلينا شوي دكتور، يعني خلينا شوي نوضح للمستمعين ان كثير من الأعراض يمر فيها المريض على الطبيب العام، ممكن يمر على طبيب الأطفال، فيمكن أنت توصلك حالات متأخرة تكون نوعا ما. فهل شخير الطفل يحتاج علاج ولا يكبر ويتحسن؟ هذا أنا جدا سعيد أنه ذكرت الشخير بالأطفال، لأن أكو معلومات جديدة جاية هسه. بالأطفال أكثر سبب للشخير طبعا بغض النظر عن البدانة يعني تضخم اللوز وتضخم اللحميات أو الناميات وراء الأنف. اللوز والناميات اللي هي هم غدد لمفاوية صار وراء الأنف، هاي بالأطفال تصير، أو الحساسية أو عندها ربو. والبدانة، البدانة عامل مهم جدا خاصة في منطقة دبي. أنا سويت دراسة فشفت أنه نسبة الشخير بالنساء والرجال إلى مواطني دبي مش شابهة مثل بقية أنحاء العالم، ولكن فئة الأعمار الأطفال إلى حد 18 سنة شفت نسبة الشخير وانقطاع التنفس عندهم أكثر من أي مكان آخر بالعالم بسبب البدانة.
نعم. فالبدانة عامل مهم جدا. فبالأطفال أنصح كل أم إذا ابنها يشوخر أو طفلها يشوخر، تجلس يمه تشوف هل ينقطع النفس مالته. إذا انقطع يجب أن يعرض على الطبيب لاستئصال اللوز واللحميات. قبل كنا نقول إذا انقطع التنفس 5 مرات بالساعة هذا شيء طبيعي عند الكبار وعند الصغار. الآن المعلومات الجديدة بالأطفال إذا انقطع مرة واحدة بالساعة يعتبروه هذا فد عامل خطر، يجب أن يعالج باللوز واللحميات يشيلوها. بعض الأحيان 30% يرجعون يشوخرون الأطفال، فإما السبب يكون عنده حساسية أو عنده ربو، أو قد يكون أنه بعض الزوائد اللحمية موجودة جوا اللوز الطبيب ما شالها. لذلك أنا من أشيل اللوز أشيل اللحميات هذه الصغيرة الموجودة مرات تكبر هم سد التنفس. مثل بالكبار، الكبار مرات يشوف التمريض اللسان مالته كبير فيسبب التنفس يسبب الشخير عنده، فالعلاج مالته هو بالكبار مو بالصغار. العلاج مالته يجب أن تقلل من حجم اللسان. بالأطفال إذا انقطع التنفس أكثر من مرة بالساعة يجب أن يجرى للطفل عملية استئصال اللوز، أو إذا عنده حساسية أو ربو يجب أن يعالج. نعم. دكتور، أنت تكلمت كذا مرة عن فحص النوم. يعني أنا عندي تساؤلات إنه شو هذا الفحص أصلاً؟ في ناس مو عارفين شو يعني فحص النوم، لو تشرحها بشكل مبسط. فحص النوم أكو نسويه، إما نسويه بالمستشفى النوم المريض لمدة يوم واحد، وإما أنه نسويه بالبيت، وهو أنه أثناء النوم يربطون يشكلون بعض الوايرات للمريض ويسجل الشخير مالته، وكذلك يسجل الأكسجين، قيس الأكسجين، نسبة الأكسجين أثناء النوم مالته، وكذلك يشوفون النفس مالته ينقطع أثناء النوم أو ما ينقطع، أو مو شرط انقطاع. قبل كنا نعتبر انقطاع التنفس، الآن إذا التنفس قل عن المستوى المطلوب، يعني ما يتنفس بصورة مضبوطة، يعني هيك يعني ضحل، هذا يعتبر يسموه أبنية، انقطاع التنفس كامل. هاي أبنية مو انقطاع كامل بس انقطاع عالي، هذا يعتبر انقطاع التنفس. فالكمبيوتر يسجل هاي الملاحظات كلها، لو لبها الكمبيوتر يعطيني النتيجة، يقول هذا المريض عنده انقطاع التنفس أثناء النوم، إما خفيف متوسط أو قوي، يعطينا عدد المرات، والطبيب يقرأ عدد المرات ويقرر يعطي نسبة الانقطاع. بعدين شفنا أنه مو شرط أنه تكون انقطاع التنفس، نأخذ بنظر الاعتبار كذلك نسبة الأكسجين، لأن أثناء النوم مرات الأكسجين يقل جوه 90 أو من يقل جوه 90 نعتبره في العامل أو 95 نعتبره في العامل هذا مهم جدا، أنه عنده اضطرابات النوم وعنده سببه هو التنفس مالته. دكتور، عندي سؤال عن أحد المستمعين الكرام، يقول هل انحراف الأنف لازم أسوي له عملية؟ إذا عنده يسبب له مشكلة انقطاع التنفس، إذا مثلا يعني يشوف التنفس مالته دا يأثر عليه، خاصة إذا المريض صار عنده زكام، يشوف ما يقدر يتنفس المريض من جهة واحدة، أو أحسن أنا دائما أسأل المريض أقول له أي جهة أنت من تستيقظ الصبح تكون أنت نايم. إذا يستيقظ دائما على الجهة اليمنى معنى عنده انحراف للجهة اليمنى. نعم. فهذا ويشوخر هذا رد العملية. إذا يصير عنده التهاب الجيوب مستمر أو متكرر يراد العملية. إذا يصير عنده نزف من خشمه يراد العملية. فتعتمد أنه إذا عنده أعراض، بالمناسبة هو شيء ولادي، 85% من البشر عندهم انحراف الحاجز الأنفي، بس مو كل واحد عنده أعراض. نعم. دكتور، وصلنا لنهاية الحلقة ما شاء الله، وأسئلة كثيرة، لكن يعني في أقل من دقيقة دكتور، نصيحة الدكتور عبد الهادي الجاسم لمستمعين إذاعة الشارقة فيما يخص الشخير.
في نصيحة أخيرة منك للمستمعين. أنا نصيحتي أي إنسان يشوخر الحقيقة، وأي إنسان إذا زوجته أو زوجها يقول أنه نفسه دا ينقطع بالليل يجب استشارة الطبيب. وأنا نصيحتي استشارة طبيب الأنف وأذن والحنجرة بالدرجة الأولى، لأنه مو كل واحد يعالج الشخير. يعني غير الأنف وأذن والحنجرة راح يعمل لك فحص مال النوم ويوصف لك السي باب ماشين. السي باب ماشين 30% أو أقل من الناس اللي يستعملوها، و70% ما يستعملوها. فاستحسن نشوف طبيب الأنف وأذن والحنجرة، وطبيب الأنف وأذن والحنجرة اللي إله واهس وإله خبرة بالشخير هو اللي يحدد لك المشكلة. شكرا لك دكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة في المستشفى الدولي الحديث. كنت معنا عن موضوع الشخير. أعزائنا المستمعين في إذاعة الشارقة، سمعتوا الدكتور، اكشف عند الطبيب. الشخير هو عارض لأمراض كثيرة، فلا تهمل نفسك. وشكرا على متابعتكم، نراكم إن شاء الله الاثنين القادم في حلقة جديدة من نبض الحياة. نبض الحياة مع الدكتور عادل سجواني.